مرحبا بالكمال. ايه هلا مرحبا. هلا. بتحكي معك ريما، كيفك؟ الحمد لله ريما، هلا فيك. ايه عندي مشكلة بالتليفون. إيه مش النمرة هاي، النمرة الثانية. ايه مش المشكلة؟ إيه عندي الدجاجة أكلت الشريحة اليوم، هلا كل ما يجي تلفون الدجاجة بتصير ترج وتطلع صوت. لا تضحك، الموضوع بضحك. عن جد الدجاجة أكلت التلفون؟ هلا كل ما يجي تليفون يترن عند النمرة، ذنبها بصير يتحرك وانه رجاج وبتصير تطلع صوت. عن جد؟ طب كيف بلعت التلفون الدجاجة يعني؟ ايه مش التليفون، الشريحة. طب كيف يعني الدجاجة مكبلة الحوت يعني هسه؟ بلعت السيم مكبلة الحوت، كل ما حدا يتصل لي هلا جرب تصل لي الدجاجة بصير عندي تطلع صوت. فالنمرة ضرورة خلاها. دقيقة دقيقة يعني طيب؟ دقيقة شوف شو بقدر اساوي. اسمك ريما؟ بدك تعمل لي حاسمة على الموكيد؟ ما بقدرش اعمل حاسمة على شريحة توكمن. لا انت بدك تعمل لي حاسمة عشان ما اتصلش عندكم عن طريق بخير. لا ليه اعمل لك حاسمة؟ تسلي. بس هلا مشكلة كده طولة السيم لانه بيجيني كثير مكالمات. لا انت لسه كنت حاكي مع امجد قلت له غنمي بلعتها صح؟ هلا الدجاجة بلعتها. من اين انت ريما؟ انا من هون. شو من هون يعني؟ من البلد هون. ايوه انت من وين؟ من هون، انا كمان من هون. انا من هناك. انا من كل المناطق. okay خلص خلص، هي الدجاجة طلعت الشريحة، شكرا. خلص لا اسمع عن جد اذا عن جد مش عشان يعني انه تتصل فينا يعني انه هيك وتمزح معنا بهالاشياء، لانه في كمان ناس، في ناس جديين عم بيستنوا مكالمات. طيب okay ماشي. بلاش الاستماع على اليوتيوب. okay يلا bye.